السلام عليكم. اليوم في قناة Education ياسين راح نشوفوا أول درس في الإسبانية وفي قواعد اللغة الإسبانية. راح نشوفوا el presente de indicativo, le présent de l'indicatif, المضارع باللغة الإسبانية. راح نشوفوا los verbos regulares y algunos verbos irregulares. ahora seguimos نكملوا. شوفوا لهنا درت لكم un pequeño plan del presente de indicativo. عندنا verbos regulares اللي شفناهم. verbos irregulares. Aquí los verbos irregulares podemos clasificar sus verbos o bien en 5 grupos. يعني نقدروا نصنفهم في 5 أفواج. يعني البريمير جروبو دي لوس فيربوس irregulares عندنا تشمل كل أفعال غير منتظمة وغير منتظمة في التغيير تاعها، يعني عندها تغير خاص، ما عندوش قاعدة معينة. يعني نقولوا tiene una irregularidad propia، يعني verbos con irregularidad propia، معناتها ما عندهمش قاعدة كيفاه يتبدلوا. يعني سيغوندو جروبو عندنا لوس فيربوس كون ديبتونغو اللي فيهم الديبتونغو. نقولوا شنو هو الديبتونغو؟ هو كل فيرب يتغير الراديكال تاعو، الاساس تاعو فيه فوايل وتتغير هذيك لا فوايل. عندنا مثلا لا اي بويل بي اي، لا اي بويل بي اي اي، يعني عندنا لا او تامبيان بويل بي او اي، يعني الى او بويل بي او اي. يعني هذا هو الديبتونغو. اي فيرب تتغير فيه لا اي اي معناتها هذا فيربو دي ديبتونغو. يعني tercer grupo هما los verbos terminados in hacer، يعني hacer, hacer y hacer. دونك نكملو. قلنا verbos terminados en hacer, hacer, hacer y hacer، يعني لي فيرب كامل اللي يخلصوا بهذه hacer, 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 hacer راح نزيدوا لهم una ثيتا، يعني زد مع يو، la persona yo solamente. يعني الكوارتو جروبو باش نشوفوا فيه هو فيربوس، يعني ماس خي، يعني هادو لي فيرب كامل نزيد لهم خي مع يو، كون يو مع انا برك. كيما هنا زدت ثيتا مع يو، هنا نزيدو خي مع يو. يعني الولتيمو جروبو الكينتو son los verbos terminados inuir. Del tercer grupo son todos verbos del tercer grupo. ¿Vale? Aquí vamos a añadir una Y, ¿vale? Pero con todos los pronombres salvo nosotros y vosotros، يعني مع كامل لي pronoms ما عدا nosotros vosotros. يعني نديرو una Y مع yo, tú, él, ella, usted y con ellos، ellas، ustedes etc. vale. واضح هذا بلان، يعني راح نفصله في كل مجموعة. دونك نشوفوا هنايا عندنا في لا اوخا في الورقه هذه اللي درتها لكم ريزومي، نشوفوا هذه verbos con irregularidad propia، يعني عندهم تغير غير منتظم. يعني نشوفوا عندنا الفيربو estar être، ser اللي هو también être، يعني dar يعني دوني يمنح، ir aller، saber savoir
et haber. Haber أكي اسم auxiliaire يعني وأيضا بمعنى يوجد يعني. شوفوا estar، شوفوا كيفاه ما عندوش يعني قاعدة. estar نقولوا estoy، estas، esta، estamos، estáis، están. ser، soy، eres، es، somos، sois، son. dar، doy، das، da، damos، dais، dan. ir، voy، vas، va، vamos, vais, van. Saber, sé, sabes, sabe, sabemos, sabéis y saben. Haber, has, ha, hemos, habéis y han. يعني أكيد no tienen una regla، ما عندهمش قاعدة إنهم يتغيروا فيها. دونك نقول لهم verbos con irregular propia. دونك هذا oblige علينا إنه نحفظهم وبين نتعودوا عليهم مع les exercices يعني. دونك نكملو مع السيغوندو جروبو اللي هما verbos con diptongo يعني. عندنا كواترو verbos aqui bien كواترو tipos يعني. عندنا aqui la o will be ou e يعني. segundo la e will be i e تتبدل تولي i e يعني. عندنا la e تولي i يعني. والأولتيمو او تولي او اي يعني. نشوفوا دوكا نزيدو نفهمو احسن واحسن يعني. هنا شوفوا في الكوادرو اكي يعني. عندنا un verbo por ejemplo اكي volver يعني بمعنى يرجع او يعود يعني. نشوفوا لا كونجوغاسيون تاعو نفصلوا فيها بين ناخذوا اوترو فيربو يعني. هنا لاس تيرميناسيونس، شوفوا لاس تيرميناسيونس هذه او اس اي ايموس ايس ان، هذه بارا لوس فيربوس ريغولاريس اي irregularis نفسها مش حتتغير، راح يتغير لنا برك الراديكال، هذه اللي يتغير برك الراديكال يعني. لاس تيرميناسيونس نو ما يتغيروش ابدا. كلارو الصوت يعني. راح نشوفوا un verbo aquí mirad يعني. دينا الفيربو المورثار، المورثار بمعنى يتغدى، من البريمير جروب من او تولي او اي. نشوفوا كيف نكونجيغيو يعني. دينا انتندير من اي بويل بي اي اي. وعندنا انتندير بمعنى يفهم، سيغير يعني سويفغ يواصل، ديل تيرثير جروبو يعني. والأولتيمو جروبو عندنا خوغار يعني. خمسة يعني. نشوفوا عادي نصرفوا وكأننا راح نصرفوا un verbo ريغولار. أول حاجة راح نحيو لا تيرميناسيون ديال فيربو، يبقى لنا الراديكال يعني. هنا الراديكال يعني. يعني احنا قلنا هذا الديبتونغو هو يقيس الراديكال. دونك في الراديكال يعني هذه لا او استا او، هذه لا او يعني راح تولي لي او اي يا اخي. راح نقلبها كامل او اي او اي او اي او اي يعني او اي يعني. عندنا ملاحظة هنا انه nosotros vosotros en el presente de indicativo es una forma regular يعني nosotros vosotros على قد ما يكون الفيرب irregulier في nosotros vosotros نصرفوا على اساس انه regulier يعني ما نبدلش هذه لا او او اي يعني راح تبقى عادية او يعني. راح نحط او هكي او هكي يعني. وندير لاس تيرميناسيونيس هنا المورثار بريمير جروبو يخلص كون ا ار بالي. دونك راح نصرفو كومو ابلار كيما شفنا لا كونجوغاسيون ديال فيربو ابلار. نقول يو almuerzo او بالي. tú almuerzas، él almuerza، nosotros
almorzamos يعني ما كاش او اي، راح ترجع او عادية amos. يعني vosotros también almorzáis يعني ما كانش او اي. يعني después مع ellos ترجع او bien لا او اي. يعني نقولوا almuerzan primer grupo. واضحة. هنا لاس تيرميناسيونيس قلنا ما يتغيروش، سواء فيرب ريغولي او بيان irregular ما تتغيرش، راح يتغير برك الراديكال هنا عندنا solamente. يعني نشوفوا الفيربو انتندير. قلنا الفيربو انتندير es del grupo يعني aquí de los verbos la e vuelve i e. هذه la e vuelve i e. مالي una nota يعني لو كان يعود عندنا un verbo tienen dos e عندهم دو e تروا e مالي siempre la segunda دائما la deuxième هي اللي نبدلها. مثلا شوفوا معايا هنايا الفيربو despertarse اكي despertarse. شوفوا هنا despertarse عنده dos e la primera la segunda ¿vale? Siempre la segunda es que tiene el diptongo هي اللي يجي فيها الديبتونغو no la primera ¿vale? bien entonces نفس الشيء راح نديروه ¿vale? دونك كملوا هنايا مع الفيربو انتندير. قلنا انتندير لا اي بولبي اي اي تولي لنا اي اي عادي جدا. نح الانفينيتيفو يبقى لي الراديكال مالي في الراديكال لا اي راح نقلبها اي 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 ما عدا نوسوتروس بوسوتروس نو مالي اي اي. دونك نوسوتروس بوسوتروس تبقى عادي اي مالي اي. ¿Vale? نزيدو las terminaciones entender del segundo grupo راح نصرفو como aprender. نقول yo entiendo, tú entiendes, ¿vale? Él entiende, nosotros entendemos, hemos, ¿vale? Vosotros entendéis, ¿vale? Ellos, ¿vale? Entienden. ¿vale? La misma cosa نفس الشيء مع seguir. ¿vale? هذه لا اي seguir تولي اي. يعني نفس الشيء راح نحل الانفينيتيفو يبقى لي الراديكال. يعني هذه لا اي نقلبها اي ندير اي اي اي. يعني ما عدا نوسوتروس بوسوتروس ترجع لا اي. يعني y voy a conjugar aquí seguir tercer grupo راح نصرفو como el verbo vivir. يعني yo sigo, tú sigues, ¿vale? Él sigue, nosotros seguimos, imos con i, ¿vale? Vosotros seguís, ¿vale? Ellos siguen. دونك كيما قلنا كيفاه راح نعرف هذا الفيرب اسكو لا اي تاعو تولي اي او بيان لا اي اي. هنا اوبليجي علينا نحفظوا لي فيرب. بصح نوريلكم طريقه سهله انه شوفوا هنا لاحظوا معايا الجروب تاع اي بالبي اي. شوفوا لي فيرب كامل اللي يتبدلوا بنفس الطريقه وشوفوا لا اي بالبي اي. شوفوا لي فيرب انا نقدر مثلا نحفظ هذا الجروب ميدير ديثير ساغير كوريخير ودونك لي زوتر فيرب راح يجوا في لا اي بالبي اي. نشوفوا الولتيمو فيربو خوغار. قلنا خوغار هو من الافعال اللي لا او بالبي او اي. نفس الشيء نديرو راح نحو لا تا او بيان الانفينيتيفو راح هذه لا او نقلبها او اي او اي او اي او اي او اي. قلنا ما عدا نوسوتروس بوسوتروس راح ترجع لاصلها اللي هو الاو. يعني ونزيد لاس تيرميناسيونيس. هنايا بما انه عندنا خوغار بريمير جروبو راح نصرفو كومو المورثار بريمير جروبو. راح ندير خويغو خويغاس خويغا خوغاموس خوغايس اي خويغا. كلارو eso إيشو بارا ال ديبتونغو. دونك هنا عندكم في هذه الورقه راني نخليها لكم، نخلي لكم الرابط تاعها في اسفل الفيديو. راح تشوفوا باللي كل مجموعه عطيت لكم الافعال اللي تتغير بنفس الطريقه. يعني نكملوا مع الترثير جروبو اللي هو todos los verbos terminados. شوفوا verbos terminados en
hacer, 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 hacer. Si añade una z con yo نزيدو لهم زد برك مع اليو معي. هادو son los verbos más utilizados o bien aquí en este año. شوفوا هنايا مثلا الفيربو conocer. شوفوا conocer راح نزيدو ثيتا مع يو معني. الريستو دي لوس برونومبريس نصرف عادي جدا، راح تتنحى ثيتا ونصرف عادي معني. هذا الفيربو conocer. نشوفوا هنايا un ejemplo براكتيكو. عندنا ofrecer يعني conocer بمعنى يعرف يعني ofrecer بمعنى يهدي أو يمنح يعني. ofrecer عادي نجيب الانفينيتيف ونحيه، يبقى لي الراديكال. راح نكتب الراديكال كون todos los pronombres. solamente كون يو راح نزيد una ثيتا معني. هذه لا ثيتا راح نزيدها قبل ثي معني، نحطها هنا معني. نصرف ofrecer نصرفو como conocer segundo grupo كيما las terminaciones de aprender تاع los verbos regulares. نقول yo conozco o tú o bien lo siento yo ofrezco tú ofreces ¿vale? Él ofrece nosotros ofrecimos vosotros ofrecéis ellos ofrecen. معني. راح نزيد solamente una ثيتا، راح نزيد برك زد مع يو نزيدها قبل ثي معني، والباقي نصرف عادي جدا. وهذه هي مجموعة الأفعال اللي تتبدل بنفس الطريقة. عندي conocer, reconocer, ofrecer, nacer, merecer, aparecer, desaparecer, todos esos verbos. شوفوا هنا قلنا verbos terminados in hacer, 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 hacer. salvo هنايا excepción, una excepción de algunos verbos. شوفوا هنايا عندي hacer معني ما يتبدلش بنفس الطريقة exception. عندي satisfacer هاو بيخلصوا بأثر أثر بصح ما يتبدلوش بنفس الطريقة. tres verbos أكي hacer تولي hago, satisfacer تولي satisfago, cocer تولي cuizo معني. دونك نكملوا مع اوترو جروبو نوميرو 4. عندنا فيربوس مالي ماسخي كونيو يعني ثاني راح نزيد لهم خي مع يو كيما هذيك شفنا نزيدو ثيتا زد مع اليو، هنا راح نزيدو خي مع اليو مالي. اكي الكوادرو شوفوا عندنا فيربوس todos esos verbos مالي سي كونجوغان دي لا ميسما مانيرا يتصرفوا بنفس الطريقه يعني كامل راح نزيد لهم مع يو خي مالي. نشوف تينير شوف نقول تينغو ¿vale? Después tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen. راح تقولوا هذه لا اي من جات هذا الفيرب تينير ¿vale? فيه يشارك بين نزيدولو كون يو نزيدولو خي ويتشارك مع الديبتونغو. فيه الديبتونغو تاني لا اي will be اي ¿vale? سي entonces ahora نشوفوا un ejemplo. عندنا الفيرب salir معني يخرج. هنا تينير بمعنى يملك. سالير نحو الانفينيتيفو معني يبقى لنا راديكال ديال فيربو معني نحطو كامل مع لوس برونومبريس معني. سولامنتي مع يو راح نزيد خي هنا خي معني ونصرف عادي جدا. سالير tercer grupo es como el verbo vivir. las terminaciones como el verbo vivir. نقول yo salgo tú sales es معنى él sale nosotros salimos imos معنى vosotros salís ellos salen. claro eso معنى sí. aquí tienen todos los verbos ¿vale? تحبوا تخدموها كومو براكتيكا يعني انا هكا نديرها للتلاميذ. هنا راح يخدموا بنفس الطريقه راح يصرفوها مع يو من بعد نكملوا نصرفوا con todos los pronombres. ahora نشوفوا الúltimo grupo de los verbos irregulares هما todos los verbos terminados en وير. كامل لي فيرب اللي يخلصوا بوير عندنا وير معناتها هما del tercer grupo
يعني aquí en este cuadro شوفوا في هذا الكوادرو verbos terminados en mir la i vuelve y يعني دونك راح نزيدو y يعني con yo tu él ellos يعني شوفوا هنا راح نديرو ايكزامبلو مع بعضنا. شوفوا الفيربو destruir هنايا destruir يعني هاوي خلاص بوير يعني نحو الانفينيتيفو يبقى لنا الراديكال راح نحطو مع todos los pronombres يعني ومن بعد راح نزيد اغريغا يعني هذه لا اغريغا شوفوا وين نزيدوها راح نزيدوها مع يو مع تو مع ال مع ايوس يعني ونحط las terminaciones. هنا قلنا destruir ou bien todos esos verbos se conjugan como vivir las terminaciones. نقول yo destruyo o vale tú destruyes él destruye vale nosotros destruimos vale vosotros destruís ellos destruyen de esta manera. Donc عندنا nosotros y vosotros هنايا es una forma regular يعني ما تتغيرش ما فيهاش لا y يعني دونك هذه هي بالنسبه للبريسنت دي انديكاتيفو. جيسبر تكونوا فهمتوا. اذا ما فهمتوش حاجه او بيان حطوا لي في الكومونتير. ودونك هذا ريزومي اي ان ميم طون اكتيفيتي تقدروا تخدموها مع بعضكم بيان كل واحد يخدمها يعني راح تخدموا تكملوا لي فيرب. هنا مثلا عندكم ايكزامبلو تكملوه مع يو تكملوا كامل يعني والرابط تاع هذا الريزومي راح تصيبوه في صندوق الوصف. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.